كنصحابكم هاد التمرين هذا ولا السؤال هذا باش ندوزو الاسئله الاخرين. هذا التمرين تاع لي سويت ونعرفكم قال لك مونطري با ريكورونس. الريكورونس عرفتكم فيها اش؟ فيه ثلاثه المراحل. السؤال الاول المرحله الاولى بور ان ايكال زيرو تمشي نعوض اش؟ عافاكم هنا الا كان قال لك ان ابارتي ان تدير بور ان ايكال زيرو، قال لك ان ابارتي اش؟ ان ايطوال تدير هنا اش؟ ان ايكال كوا 1. جوج حالات اللي كاين في الامتحان الوطني يا اما تكون عندك ان تدير بور ان ايكال زيرو، يا اما تكون عندك اش؟ ان ايطوال اش تدير بور ان ايكال كوا 1. اش تدير هذه ان ايكال زيرو تعوض لنا باش بزيرو، دونك يو زيرو supérieur à 0. هذه proposition vraie, proposition vraie, proposition toujours vraie. Avec une proposition toujours vraie, une proposition toujours vraie. C'est une proposition toujours vraie car U0 égale à quoi? Égale à 1. Donc la propriété, donc la propriété vraie pour la propriété est vrai pour n égale à 0. هذه هي الانيسياليزاسيون. هذا راه شتي كتب دابا هي الانيسياليزاسيون. هي اول حاجه تبدا بها المرحله الاولى. المرحله الثانيه عطاكم الانيسياليزاسيون. هنا دابا لا فيديتي فوالا. دونك سوبوزون كو المرحله الثانيه فيها سطر واحد. سوبوزون كو اش نسوبوزيو السؤال يو ان كبر من اش؟ كبر من زيرو. عافاكم سوبوزون كو ان كبر من زيرو. كتب غير ما تكتبش هذا كيف سوا ان بارتي ان. درتي هنا سوا ان بارتي ان ماشي مشكل، ما درتيهاش ماشي مشكل. سوبوزون كو ان كبر من زيرو. سوبوزون كو ان كبر من زيرو. المرحله الثانيه مونطرون كو عافاكم مونطرون كو المرحله الاولى الثانيه فيها سطر واحد. تقول سوبوزو تكتب هذه غير ما تكتبش هذه. فوالا montrons que la propriété, ça reste vrai pour n plus 1. montrons que c'est que فيها تنبدلو n باش ب n plus 1. عقلوا لي مزيان تنبدلو n باش ب n plus 1. عافاكم هذا السؤال ديما كاين في الامتحان الوطني، سواء تحطوا لي فونكسيون مع لي سويت ولا لي سويت مع لي فونكسيون ولا تحطوا لي سويت بوحدهم بحال هكا. ديما اي امتحان وطني سير قلبوا تلقى هذا السؤال ضروري. ما يمكنش ما تلقاش، ما يمكنش ما عمرني لقيت اللي ما كانش. حيت باغمي لي برانسيپ اللي مهمين بزاف ولا لي ديمونستراسيون اللي مهمين بزاف عارف واش كتبنا هنا في الماط. مونطرون كو يو ان بلس 1 كبر من اش؟ كبر من زيرو. مركزين معايا مزيان. مونطرون كو يو ان بلس 1 كبر من زيرو. دونك باش نبينوها هادي اش غنديرو؟ هنا كاين زيرو، دونك لا ديفيرونس تاع هاد الجوج نورمالمون تنديرو لا ديفيرونس باش تهنا عندك يو ان جوج المرات دير لا ديفيرونس هادي ناقص هادي. هنا ما عندنا ما نقصو، ولكن خصك تعقل عليها بحال هكا. دونك يو ان جوج المرات نديرو لا ديفيرونس هادي ناقص هادي. سي بيان نديرو يو ان بلس 1 ناقص اش؟ ناقص زيرو. يو ان بلس 1 ناقص زيرو باش تكون خصها تكون بوزيتيف. الا كان شي عدد كانت يو ان واحد المره درتي لا ديفيرونس توجور مخرجك. هنا لا ديفيرونس توجور مخرجك. غير الا كانت يو ان واحد المره ماشي يو ان واحد المره. بحال دابا كاينه بلاصه هادي واحد ولا كاين يو ان على 5 زائد 2 5 بوحده زائد شي عدد ما كاين يو ان واحد المره درتي لونكادغومون غيخرج. ولكن كتعلمنا ديما لا ديفيرونس هي اللي مخرجه لنا توجور. اون يو ان بلس 1 موان 0 واخا ما كتكتبوهاش ولكن نكتبها. يو ان بلس 1 موان 0 اش هي يو ان بلس 1؟ هي يو ان كلشي رايح على 5 بلس 8 يو ان موان 0 راه ما كاينش. دونك هنا ساليت لي كالكول. كون كان شي عدد كون درت ناقص 1 ولا ناقص 3 ولا شي حاجه وكملت لي كالكول عاد ندير هادشي اللي ندير دابا. عافاكم هنا لا ديفيرونس تاعهم هي هادي نيت. شكون اللي كاين مشكل؟ خص يكون لا ديفيرونس. علاش وصلت 7؟ علاش 7 كبر من 5؟ حيت الا درنا الفرق 7 ناقص 5 هي شحال؟ هي جوج. كي دايره جوج بوزيتيف داكشي علاش 7 كبر من 5. جوج راها بوزيتيف داكشي علاش 7 كبر من 5. كي خص يكون هذا بوزيتيف عافاكم درنا هذا ناقص هذا خص نلقاو بوزيتيف. شكون اللي بيساعدني باش يكون هذا بوزيتيف؟ لا سوبوزيسيون. اي دابخي لا سوبوزيسيون donc d'après la supposition voilà, et d'après la supposition qu'est-ce qu'on a supposé? un كبر من اش؟ كبر من زيرو. هادي اش تدينا
عافاكم هنا كاين اللي تيقلب يدير لا تنديروا لونكادرومون بارسيال. شنو هي بارسيال؟ هذيك بوحدها وهذيك بوحدها. ما تنديروش لونكادرومون كومبلي، يعني لونكادرومون تاع هادشي كامل. ما يمكن ندير لونكادرومون نديرو من الاول، ما يمكنش. عافاكم تنقلب فقط على الاشاره تاع الفوق والاشاره تاع يعني لو سين تاع الفوق ولو سين تاع التحت، يعني لو سين تاع لو نيميراتور ولو سين تاع لو دينوميناتور. دونك ان سوبيريور ا زيرو امبليك 5 يو ان. هادي 5 يو ان الا كانت اكبر من زيرو هذا كبر من زيرو، زدتي عليها 5 زدتي عليها 5 تكون كبر من شحال؟ كبر من 5. كي درنا لهادي ضربنا في 8 هنا وهنا وزدنا 5 فوالا. دونك اي ونزيد هادي ونزيد هادي يو ان كبر من شحال؟ كبر. هادي راهي العاوده، هادي راهي هي هادي. عافاكم يعني هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف، كي غتكون القسمه تاعهم تكون بوزيتيف غادي باش لي زامبليكاسيون يعني يو ان مقسوم على ايش؟ على 5 بلس اش بلس 8 يو ان كي دايره كبر من زيرو. اش تعني هذه؟ كتعني ان هذه كلها بوزيتيف، تعني ان هذه كبر من زيرو. دونك يو ان اش يو ان بلس 1 كبر من زيرو. لا كونكليزيون نمشيو لا كونكليزيون دابا. كونكليزيون عافاكم بريباراسيون تاع الامتحان وطني 2020 فيت اتونسيون بارطاجيو باش كلشي يستافد. عافاكم راه الا تبعتي مزيان غتلقى حتى شي مشكل امتحان وطني. الا تبعتي مزيان ودرتي وتبعتي كاع لي لايف اللي نديرو راه يلاه بدينا دابا الحصه الاولى فاش بريباراسيون. راه يلاه الحصه الاولى هذه يلاه لا سيونس الاولى فاش لا بريباراسيون تاع الامتحان وطني يلاه الحصه الاولانيه هذه. دونك كاين كبر من زيرو كاين بلوس ان كبر. دابا لو برانسيب دو ريكورونس عافاكم حاولوا تبعوا معايا مزيان تصبروا شي شويه فوالا. دابخي لو برانسيب دو ريكورونس تعاود ليه السؤال كيلكو سوا ان بارتيان ان راه اذا كبر من شحال؟ كبر من زيرو. نقرا لكم هذا السؤال باش ندوزو السؤال الاخر. عافاكم كاين شي مشكل كومونتي، كاين شي مشكل صيفط لي كومونتير. راكم ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني فيه اون سويت اون بوز. دوزيامون اون بوز في ان كتساوي 1 على ان زائد 2 n appartient à n. n appartient à n. La première question, montrez que Vn est une suite géométrique de raison 5. Puis exprimer Vn en fonction de n. Donc la question B, montrer que n كتساوي 1 على 5 أس n ناقص 2 1 على 3 5 أس n ناقص 2. Puis calculer limite de n. Donc vous pouvez calculer la limite de n. هذا هو السؤال. vous pouvez calculer la limite de n. عافاكم راه اللي ما عندوش امتحانات راه كاينين في الجروب ولا كاينين في لاباج في سميتو في هاد لاباج هادي كاينين في لاباج ولا كاينين في الجروب تاع الواتساب.
عفاكم اللي ما عندوش امتحانات وبغى يحط امتحان قدامو راه كاينين في الجروب ولا كاينين في لاباج. هاكل اللي ما فهمش شي حاجه يحاول يخلي لي كومونتير باش نلقاه. راكم جوج دقائق وغنصبح صفحه 8 جوج دقائق وغنصبح صفحه 8. يلا راكم ندوزو السؤال الثاني اون بوز بي ان ايكال 1 على ان زائد 2. اش كاين في السؤال الثاني مونطري كو في ان سويت جيومتريك دو ريزون سامبل. كاين جوج اسئله. السؤال الاول تحدنا، السؤال الثاني اكسبريمي بي ان اون فونكسيون دو. عاد السؤال بي يعني الجزء الثاني تاع السؤال والسؤال بي. فوالا السؤال الثاني عفاكم ما يمكنش تجاوب عليه، ما يمكنش تجاوب على السؤال الثاني وما عرفتش هادشي هذا. سويت هادشي كتبنا عفاكم سويت هذا رابيل عاوتاني رابيل سويت جيومتريك. ما يمكنش تخدم دوك الاسئله وانت ما عارفش هادو. عافاكم سويت جيومتريك. اشنا هي سويت جيومتريك اوستاذ؟ سويت جيومتريك لا ديفينيسيون بور مونطري كون سويت جيومتريك في ان نسميوه في ان. فوالا خصنا نبداو من في ان بلس 1 ونوصلو ل كيو فوا في ان. خصنا نبداو من هنا من في ان بلس 1 ونوصلو ل كيو فوا في ان. اشنا هي كيو؟ كيو هو لا ريزون. كيو هو لا ريزون. La raison de Vn. Voilà. La raison d'une suite géométrique. عافاكم suite géométrique تكون عارف عليها هاد العوامل اللي كتبنا. أقل حاجة تعرفها عافاكم suite géométrique Vn بلس 1 كتساوي اش؟ تبقى خدام تتوصل لهاش كيف واش فوا Vn. النقطة الثانية اللي خصك تعرف، النقطة الثانية اللي خصك تعرف على une suite géométrique اللي خصك تعرف على une suite géométrique هي اش؟ هي Vn en fonction de n. Vn en fonction de n. Vn en fonction de n أستاذ نطبقوا هاد القواعد هادو. يا اما Vn كتساوي V0 فوا اش؟ فوا Q على بوسونس n موان 0. هاد 0 اللي كاين هو اللي تنقسم. اشنو هو Q؟ هو لا ريزون اللي لقينا هنا. امتى تنستعملو أستاذ هادي؟ إلا كانت n إلا كانت في التمرين n ابارتيان كوا ان ولا كنستعملو Vn كتساوي V1 في Q على بوسونس اش؟ n موان 1 إلا كانت n ابارتيان كوا n étoile. En général, la même voie en général, هي Vn كتساوي اش؟ Vn كتساوي VP فوا Q على بوسونس n موان P. هي إلا كنا خدامين في زيرو تنخدمو بهادي، كنا خدامين في واحد تنخدمو اون جينيرال خدام بجوج ولا ثلاثة ولا أربعة هي هادي. إلا عوضتي بي بزيرو طيح في هادي، عوضتي بي بواحد طيح في هادي. هادي ما يمكنش تجاوب على لي سويت جيومتريك ما عرفتش هادشي هذا امبوسيبل. تبقى لك النقطة الأخيرة اللي خص ضروري تعرف. النقطة الأخيرة اللي خص ضروري تعرف هي هادي. النقطة الأخيرة اللي خص ضروري تعرف باش تقدر تجاوب على لي سويت جيومتريك هي ليميت
الليميت تاع كيو على بوسونس ان. عافاكم الليميت تاع كيو على بوسونس ان فيها ثلاثه الحالات، ولكن حنا نركزوا على جوج. ثلاثه الحالات اللي كاينين، ولكن حنا نركزوا على جوج. اشنو هما الحالات يا استاذ؟ هو داك كيو الا كان محصور بين واحد وناقص واحد، هذا تعني ان الليميت تاع كيو على بوسونس ان طون فيغ بلوس لانفيني. ديما صار بلوس لانفيني، واخا ما نكتبوهاش، كتساوي شحال؟ بلوس كتساوي زيرو. فوالا. الا كان استاذ داك العدد اللي تحت الاس محصور بين ناقص واحد وواحد، باش تعرفوا تحسبوا في كالكولاتريس غتلقى فيه صفر فاصله ولا ناقص صفر فاصله. باش تعرفوا محصور بين هاد الجوج خص تلقى فيه صفر فاصله ولا ناقص صفر فاصله. الا لقيتي فيه واحد فاصله راه ما، ولا شي عدد اخر فاصله، راه واخا يكون سالب واخا يكون موجب راه ما محسوبش. دونك كيو الا كان كيعطيني كبر من واحد، كي كبر من واحد راه باين. دونك هي الليميتاج كيو اس ان كاين جوج حالات عفاكم، كتساوي شحال؟ بلوس لانفيني ان طون فيغ بلوس لانفيني ان طون فيغ بلوس لانفيني. كاين الحاله الاولى، الحاله الثانيه. عافاكم هاد لافيش هادي خصك تكون عارفها على اون سويت جيومتري الا بغيتي تخدم اليز. والا قلبتي امتحانات وطنيه كاملين الا ما تحتاجش المتتاليه مع الداله، الا ما تحتاجش المتتاليه مع الداله ديما تتحط بهذا يا اما سويت جيومتريك يا اما سويت اريثميتيك، وبزاف جيومتريك بزاف جيومتريك. وشحال هادي ما حطوها، شحال هادي ما حطوها، راه ممكن يحطوها. سي فري تضبط المتتاليه مع الداله تضبطها، ولكن هذه حتى هي خص تكون ضابطه. راه عرفتي راه شحال مره حطوا سويت جيومتريك بزاف. نحاول عافاكم نجاوب على هذا التمرين هذا. اش قال لي دابا؟ هو قال لي مونطري كو في ان ايت سويت جيومتريك. اش نفهم؟ عطاوني حتى لا ريزون. استاذ السؤال جوج السؤال جوج خصني نبدا منين؟ خصني نبدا من هنا في ان بلس 1 وخاصني نوصل لهادي، خاصني نوصل 5 فوا في ان. علاش وصلت نوصل 5 فوا في ان؟ حيت عطاوني لا ريزون. ها هي لا ريزون. كيو هي شحال؟ هي 5. يعني خصني نبدا من هنا ونوصل لهنا. هاد في ان بلس 1 ها هي اللي تم هي باش نخدم. ما يمكنش ما يعطوهاش ليا. اش درت انا هنا؟ هاد كاينه ان هنا، ان باش بدلتها باش ب ان بلس 1. يعني حتى هنا خصني نبدلو باش ب ان بلس 1. داكشي باش بدلتها لي باش نبدلها لي حتى هي. يعني بدلتها ب ان بلس 1 حتى ما ندير واحد على شحال؟ واحد على اش؟ ان بلس 1 عاد بلس اش؟ بلس 2. واحد على ان بلس 1. واحد اشني هي ان بلس 1؟ هاهي ني واحد على هادي. اشني هي واحد على هادي؟ هي المقلوب تاعها. واحد على شي حاجه هي المقلوب تاعها. واحد على ان بلس 1 هي المقلوب تاع هادي، كتساوي ديريكتومون هو المقلوب تاعها. اش هي المقلوب تاع هادي؟ يعني المقام هو البسط والبسط هو المقام. يعني اش تولي عندي 5 زائد شحال؟ زائد 8 يو ان. كلشي على كون عندي شي عدد هنا كون كتبتها تما عاد قلت، ولكن هنا درتها ديريكتومون حيت عندي واحد هنا. فوالا. على شحال؟ على يو ان زائد شحال؟ زائد 2. لا شفت نوصل انا خصني نحد المقام باش تخرج لي 5 في ان تساوي. اش ندير هنا؟ نحد المقام. شنو المقام الموحد هنا؟ هو اش؟ هو يو ان. شنو المقام الموحد؟ هو يو ان. مركزين معايا مزيان. 5 زائد اش؟ زائد 8 يو ان زائد هادي بحال قلتي المقام تاع شحال؟ واحد. ضربت هادي في يو ان حتى انا نضرب فاش؟ في يو ان. غتولي عندي جوج في يو ان. سي بيان. اش غتولي عندي هنا؟ كتساوي شحال هادي؟ 8 يو ان زائد جوج يو ان هي 10 يو ان. فوالا 10 يو ان. وهنا 5 زائد شحال؟ زائد 10 يو ان. هادشي كله على شحال؟ كله على شحال؟ على يو ان. هنا وصلت لهاد المرحله هادي خصني نخرج منها هادي. دونك هنا نقدر نكتبها لي ديريكتومون ولكن ما نهرش عليها. هنا خصني نعمل ب5. شنو هي 5؟ هي 5 على واحد. يعني خصني نعمل الفوق ب5. نمسح هادي باش نعمل كتساوي 5 على 100. اشنو هو العدد اللي نضرب 5 باش يعطيني 5؟ هو واحد. عقلوا ركزوا مزيان. راكم هنا 5 نضرب في 1 هي 5 زائد اشنو هو العدد اللي نضربه في 10 يعطيني 5 هو جوج يو ان. كلشي على شحال؟ كلشي على يو ان. ها 5 خرجتها، ولكن خص تكون هذه هي يو ان. راه هي هذه. يعني 5 على شحال؟ نفرق له بالمقام. هي 1 على يو ان زائد شحال؟ جوج يو ان على يو ان. هي نكتبها لي ديريكتومون. هي 5 1 على شحال؟ 1 على يو ان زائد جوج اللي هي شحال؟ اللي هي 5 في دو ان. فوالا. انا بديت استاذ منين؟ بديت من هنا وصلت لاش؟ 5 في ان. دونك عندي الحق نكتب لهاش. دونك في ان est une suite géométrique de raison Q كيساوي شحال؟ 5. فوالا. بون بون ريداكسيون مزيان كتبتي ليهاش كيلكو سوا. هنا كتبتي ليه كيلكو سوا ان appartient à n. فوالا. كيلكو سوا ان appartient à n. فوالا كتبتيها ليه مزيان. فوالا. ندوزو دابا للجزء الثاني تاع السؤال. اش تنحتاجو فيه؟ اكسبريمي في ان فونكسيون دو ان. هاي
ما يمكنش تجاوب عليها ما عرفتش هاد القاعده ولا هادي. اش عندنا ان بارتي ا ان بارتي ان. دونك واش نخدمو فاش بالاولانيه مركزين معايا فيكم ياك متبين معايا مزيان متبين معايا مزيان هكا فيكم تبان مزيان تبان مزيان راه مهمه بزاف باش تحيد عليك لي سويت هاد لابارتي هنا بار ريكورونس وتحيد عليك سويت جيومتريك والليميت فوالا عافاكم حيت هادشي هو امتحان وطني تنهضروا على الاطار خدام باش الاطار المرجعي وطني راه هذا راه امتحان وطني اللي كيحترم الاطار المرجعي تاع الامتحان الوطني ماشي نابورت كوا ماشي تخدم اي حاجه فوالا عافاكم في ان اون فونكسيون دو ان هاهي كتبها هنا في ان اون فونكسيون دو ان ماشي معقول صبر تخدم صبر خدم صبر جلس اللابو خدم مع الضحك وسميتو داك الشيء راه يسالي فوالا دونك غيبقى لك غير معقول في ان اون فونكسيون دو ان عافاكم في ان اون فونكسيون دو ان اول حاجه نديرها هي قاعده شنو القاعده هي في ان كتساوي هي في ان كتساوي شحال في 0 فوا اش فوا كي اس ان كزيرو افيك في 0 نمشي نحسبها ماشي في 0 نمشي نعوض هنا بزيرو هنا بزيرو ها هي في 0 واحد على في 0 فوالا بلس 2 ايه شحال عطيني هنا واحد على زوج واحد على واحد زائد جوج هي شحال هي 3 اي بي كيو كتساوي شحال كتساوي كي يلاه خرجناها هي 5 هذه تساوي دونك في كتساوي 3 اللي هي في 0 فوا 5 أس ان هادشي كله إلا زدتي ليه عاوتاني زدتي ليه كيلكو سوا ان ابارتيان ان أحسن حاجة كيلكو سوا ان ابارتيان ان هي بوغ لا ريداكسيون هاد كيلكو سوا ان ابارتيان ان مكتبوهاش غير في السؤال الأول تاع الريكورونس هادشي الاخر مزيان نكتبوها فيه داخلة في لا ريداكسيون نقولها لكم ريداكسيون باش نقدروا نمسح نديرو السؤال الآخر نقولها لكم هادشي هذا باش نقدر نمسح السبورة راكم بارطاجيو باش صحابكم اللي بيستافد راه مزيان دونك دير خير في هاد الكونفينمون هذا راه مزيان راكم باش ندوزو السؤال الاخر باش ندوزو السؤال تاع صحابكم حاولت نقول لك شنو بقى باش ندوزو السؤال بي والليميت حاولوا تبارطاجيو مع صحابكم باش كلشي يستافد عافاكم اللي ما عندوش امتحانات وطنيه راه كاينين فاش في الجروب تاع الواتساب ولا لاباج باش مناش درنا لايف راكم امتحانات وطنيه كلهم من 2003 حتى 2019 كلهم كاينين في لاباج وكاين فاش في الجروب واتساب فوالا عافاكم ندوزو لا كيسيون بي ركزوا مزيان لا كيسيون بي عافاكم ما فيهاش الدرس عقلوا عليها مزيان ما فيهاش الدرس واحد لابارتي اللي فيها الدرس عافاكم هاد يو ان هادي سميتها يو ان اون فونكسيون دو ان يقدر يعطيها لك يو ان اون فونكسيون دو ان عافاكم هادي سميتها يو ان عقلوا عليها مزيان سميتها يو ان اون فونكسيون دو ان يعني خرج لنا يو ان اون فونكسيون دو ان سميت هادي الكتابه سميتها في ان اون فونكسيون دو يو ان يعني هنا معزوله في ان عافاكم ديما هادي تنخرجوها منها ديما هادي تنخرجوها منها ديما هادي وسط تنخرجوها منها كيفاش نستافد عافاكم هنا معزوله في ان هنا معزوله في ان ركزوا مزيان عافاكم هنا معزوله في ان هنا نحاول نعزل يو ان بحال شي معادله نحاول نعزل يو ان عافاكم ركزوا مزيان نحاول نعزل بحال شي معادله نقلب على يو ان من هنا فوالا نقول لهم اون سي كو يلا نعرفكم اون سي كو نبدا نعرفكم في هادي اون سي كو on sait que quoi? On sait que quel que soit n appartient
ان في ان كتساوي شحال 1 سور يو ان بلس 2 1 سور يو ان بلس 2 هادي ايكيفالون تاع كوا ايكيفالون عافاكم هنا تنقلبو نعزلو يو ان فوالا كل واحد كيدير هاهي درك هاد واحد على يو ان نعزلها نجيب جوج هنا نجيب جوج هنا يعني في ان ناقص جوج كتساوي واحد على شحال واحد على يو ان دوك هنا باش نعزلو يو ان اش غنديرو غنديرو المقلوب باش تطلع يو ان الفوق غنديرو المقلوب درتي جداء الوسطين جداء الطرفين ماشي خطا ياك نديرو جداء الوسط جداء الطرفين ندير اقواس هنا شنو المقام تاع هادي واحد ني واحد في واحد ولا هادي في هادي يو ان عافاكم في هاد المرحله بالضبط خصكم تكتبوا كتبوا يو ان مزيان راه فيا ما يخرج ديريكت انا كاين واحد راه فيا ما يخرج ديري مقلوب ونخرجها ديري مقلوب ونخرج ستاد السطر هذا حيت كاين شي وحدين تنحتاجو فيهم باش جداء الوسط جداء الطرفين اش ندير دابا نقسم على اش بغيت نعزل يو ان بوحدها يعني يو ان هي شحال هي واحد على شحال واحد على في ان ناقص جوج هاني وصلت لها عافاكم هنا مازال ما درتش هادشي هذا عافاكم دائما ما تزربش تمشي تكتب في ان ما تزربش كتب هو الاول في ان اون فونكسيون دو في ان اش هي معنى تاع هادشي اللي قلت يعني عزل هو الاول عافاكم عزل هو الاول اش يو ان هو الاول عزل هو يو ان هو الاول اون فونكسيون دو في ان اش هي اون فونكسيون دو في ان عزل هو الاول دابا شكون اللي يعني يو ان كاينه في واحد الطرف اون فونكسيون دو في ان ها هي انا هادي هنا شنو هي في ان اون فونكسيون دو كوا دو ان اون فونكسيون دو ان هنا اش درت واش رديتها يو ان اون فونكسيون دو كوا دو في ان يو ان اون فونكسيون دو في ان عافاكم عاد هنا اي بويسكو عافاكم بويسكو كوا في ان ايكال كوا في ان هي خرجنا قبيله شحال خرجت كانت هنا 3 فوا اش 3 فوا 5 على بوسونس ان كيلكو سوا ان appartient ان عافاكم هنا بويسكو هادي نحيد دابا في ان وندير البلاصه هادي بحال ابليكاسيون نيميريك دونك الوغ حيت درت بويسكو الوغ يو ان كتساوي واحد على 3 فوا 5 على بوسونس ان موان 2 فوالا كيلكو سوا ان appartient à ان فوالا هنا سالينا يو ان هي هادي باقي لناش الليميت باقي لنا الليميت تاع يو ان النقطه الاخرى هي الليميت تاع يو ان الليميت تاع اش تاع يو ان احسن طريقه عافاكم الليميت تاع يو ان عاوتاني احسن طريقه تكون عندي يو ان اون فونكسيون دو ان احسن بلاصه نحس فيها الليميت هي اللي عندي يو ان اون فونكسيون دو كوا دو ان احسن حاجه اون فونكسيون دو ان يعني بحال هكا احسن حاجه تكون عندي هادي الا عندي هادي صافي الليميت ساهل خصني نكون عارف هاد الجوج فوالا عافاكم دوك بغيت نحسب الليميت هاي الليميت تاع اش الليميت تاع يو ان كتساوي الليميت تاع اش واخا ما تكونش هنا بلس لانفيني راه كاينه واخا ما تكونش ديما كاينه بلس لانفيني واحد على شحال واحد على اش 3 فاش في 5 أس ان ناقص جوج عافاك واش درت هنا حيدت هاد يو ان هادي وبدلتها بهادي دابا هنا عافاكم علاش عوضتها بهادي باش نقدر نطبق هاد القاعده هادي غنمشي دابا نشوف هاديك اللي فيها الاس واش كاينه في هاد الحاله ولا في هاد الحاله فين هي اللي فيها الاس ها هي اللي فيها الاس هي هادي هي اللي فيها الاس 5 أس ان شتا 5 أس ان واش ديك 5 فايته واحد ولا محصوره بين ناقص واحد وواحد دونك واش 5 فايته واحد ركز معايا مزيان 5 واش فايته واحد ولا محصوره بين ناقص واحد وواحد باينه بلا 5 راه كبر من واحد ياك باينه بلا 5 راه كبر من واحد دونك اش من حاله كاينه كاين الحاله الثانيه اش تساوي دونك واحد على شحال واحد علاش هذه بوحده 3 مضروبه فاش بلس لانفيني ها هي حيت 5 أس ان هي بلس لانفيني 5 أس ان هي بلس لانفيني حيت 5 فايته واحد يعني بلس لانفيني ناقص جوج 5 على بلس لانفيني ناقص جوج شحال واحد على بلس لانفيني ناقص بلس لانفيني ناقص جوج راه ما تيأثرش عليه الضرب اللي تيأثر واحد على بلس لانفيني شحال هي زيرو اي عدد كيما تعرف الحساب واحد زائد واحد كيساوي جوج كيما تعرفوا الحساب واحد زائد واحد كيساوي جوج راه واحد على لانفيني كتساوي شحال كتساوي زيرو واحد على لانفيني كتساوي شحال زيرو ولكن عافاكم pour une bonne rédaction c'est d'abord justifier علاش car limite تاع 5 pardon car 5 supérieur à 1 هذا تعني ان الليميت تاع 5 على بوسونس ان كتساوي شحال
بلس انفيني. عافاكم ضروري تكتبوا لي هذه مزيان، كتبوها لي حيت 5 أكبر من 1 يعني أن 5 أس 1 كتساوي شحال؟ بلس انفيني. نقولها لكم هادشي باش ندوزو تمرين واحد الأخرى.